سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ودائما مع جديد المخاوير. شوفوا في هذا الفيديو غادي تلقاو موديلات غزاله د المخاوير. هاد البنات الموديلات اللي كنوريكم تنقولها لكم راه كاينه في المغرب، يعني ما غاداش تسناي حتى وكان توصل من الامارات والبحرين، يعني 15 يوم ولا 20 يوم، بعض المرات كتوصل حتى للشهر. فكاينين الموديلات دائما تيكون الجديد، كنجيبوهم من الامارات، دائما تيكون الجديد هنايا في المغرب. كاينين الموديلات اللي بالشيله، الشال ديالهم تيكون كبير، الثوب ديالو رطيطب، وكاينين الموديلات اللي بلا شيله. كل حاجة على حسب الثمن. الثمن تيبدا من 250 درهم حتى ل 350، 450، على حسب الموديل وعلى حسب الثوب. فالبنات اللي بغات شي حاجة مرحبا تواصل معايا على الواتساب. الواتساب غتلقاوه في تيك توك، la page سميتها دوجا بوتيك، كتلقاو فيها رقم الهاتف فاش تواصلوا معايا فيه، وغتلقاو حتى موديلات كثيرة كاينه تما كنزلها دائما تيكون الجديد. ما تنساوش تشاركوا بالقناة وديروا like للفيديو باش يوصل للناس اللي كتهمها الامر، surtout العيالات اللي تيقلبوا على المخاوير هنا بالمغرب. وان شاء الله تلقاو موديلات اللي كتعجبكم. فاللي بغات شي حاجة تسكرينيها تخليها عندها، ورقم الهاتف اللي هو 06 888 50 3 44، تواصلوا معايا فيه، راه فيه les appels، فيه الواتساب، وتصيفطي لي الموديل وغنقول لك الثمن ديالو وهو كاين وطريقه التوصيل.